الحرب الأهلية المقبلة على الولايات المتحدة الأمريكية لن تبدو كالأخيرة التي حدثت بين عامي 1861 و 1865. المتقاتلون لن يجتمعوا في الحقول، وربما لن يرتدوا أزياء الجيوش الرسمية، كما لن يكون هناك قادة يديرون دفة الحرب أو جنود يتآمرون بالأوامر، وإنما قد تكون بداية هذه الحرب هجمات إرهابية تنفذها تيارات عنصرية ويمينية شعبوية متطرفة، قبل أن يأتي الرد بعمليات مماثلة من شرائح تعتبر نفسها ضحية للعنصرية، ما سيؤدي لخسائر كبيرة في الأرواح، ما قد يجبر الأمريكيين الخائفين الجزعين من الانحياز إلى أحد الجانبين. حينها ستبدأ حرب أهلية أمريكية مدمرة بشكل لا يصدق. أمريكا مجرد ذكرى. باتت الحرب الأهلية الأمريكية أكثر من فرضية تؤيدها مراكز بحثية ومحللين وحتى سياسيين، ما يجعل أمريكا أقرب إلى الحرب الأهلية أكثر مما يعتقد كثيرون، وإلى سيناريو دموي تقسيمي قد يسقط أعتى قوة على ظهر الكوكب. فلم تحل الذكرى الأولى لأحداث اقتحام الكونغرس الأمريكي إلا وقد جددت معها شبح هذه الحرب لتطل برأسها على كل الولايات المتحدة، مع بروز ظاهرة غريبة عمادها أن بعض الأمريكيين يشعرون حقا بالإثارة لفكرة الحرب الأهلية، حتى وصل الحال بكثير من الأمريكيين للمجاهرة بالقول: نحن بحاجة إلى بعض الإعدامات لأن البلاد بحاجة إلى التغيير، بينما يطمئن البعض الآخر نفسه بأن دولة بهذه القوة والغنى والتفوق والتقدم لا يمكن أن تنقلب على نفسها. لكن الرد يأتي من خبراء ومحللين ومؤرخين بأن المتفائلين لا يعرفون حقا كيف تبدأ الحروب الأهلية، خاصة في بلد ما زالت دائما ضمن دائرة خطر انقلاب الترامبيين، أي أتباع الرئيس السابق دونالد ترامب الذي أسس لفكرة تزوير الانتخابات وتعهد بالعودة للرئاسة بعد أن دعا أتباعه للانقلاب على كل القيم الأمريكية، ما جعل أمريكا في مكان ما بين الديمقراطية والدولة الاستبدادية، مع إثبات أن هجوم الكابيتول في 6 يناير عام 2021 كان بداية إرهاصات ومؤشرات الحرب الأهلية، مع ثبوت وجود مجموعة فرعية من السكان البيض ليست فقط غير مهتمة بالديمقراطية، بل على استعداد لاستخدام وسائل عنيفة للحفاظ على قبضتها على السلطة. فإذا كان ترامب اقترب من الإطاحة بالانتخابات قبل عام، هو يستعد اليوم على مرأى من الجميع للقيام بذلك مرة أخرى، في ظل مؤشرات تنبئ وتحذر من الانقسامات التي تضرب المجتمع الأمريكي والنخب السياسية، إضافة لمزيد من الدلائل العالمية على ضعف الفخر بالديمقراطية في الداخل الأمريكي. كما ظهرت استطلاعات رأي أمريكية تزيد من الطين بلة، بينها أن 34% من الأمريكيين يقولون إن العمل العنيف ضد الحكومة مبرر، و40% من الجمهوريين، و41% من المستقلين، و23% من الديمقراطيين يبررون أعمال العنف أيضاً في بعض الأحيان. كل هذه المؤشرات يمكن أن يضاف إليها تحذيرات جنرالات بالجيش الأمريكي بوجود بوادر اضطراب محتمل في الجيش الأمريكي، خاصة وأن أكثر من 1 من كل 10 من المتهمين بالهجوم على الكونغرس لديه سجل خدمة في الجيش الأمريكي، وبعضهم برتب كبيرة. كما أن انفلات السلاح بيد الأمريكيين سيجعل أثر أي حرب أهلية مقبلة أكثر من ترك ندوب بالأجيال المقبلة، بل قد يجعل الولايات المتحدة هذه القوة العظمى مجرد ذكرى. انفلات السلاح. في وقت يتزايد الحديث عن شبح حرب أهلية في الولايات المتحدة، يبدو أن ارتفاع معدلات شراء السلاح في أمريكا ينذر بقرب الكارثة، إذ إنه خلال عامي 2020 و2021
ارتفعت معدلات شراء الأسلحة مقارنة بعام 2019، حيث استقطب سوق السلاح في أمريكا ملايين الزبائن الجدد، مع إقدام أكثر من 5 ملايين شخص على شراء الأسلحة لأول مرة في حياتهم، مقارنة ب 2.4 مليون شخص في عام 2019. وبحسب استطلاع نشر في دورية Annals of Internal Medicine، فإنه بين يناير عام 2019 وأبريل من عام 2020 اشترى أسلحة لأول مرة حوالي 7.5 مليون شخص، أي 2.9% من البالغين الأمريكيين. حوالي 5.4 مليون منهم جلبوا الأسلحة إلى منازل لم يسبق لها امتلاك أسلحة. كما ارتفع إجمالي عدد مشتريات الأسلحة من 13.8 مليون قطعة سلاح إلى 16.6 مليون قطعة بين عامي 2019 و2020، وكان حوالي نصف ملاك الأسلحة الجدد من الإناث، كما أن أقل من نصفهم بقليل من الأشخاص الملونين. وبحسب دراسة حول انفلات سوق السلاح في أمريكا، فإن 55% من ملاك الأسلحة الجدد من البيض، و29.9% من السود، و20% من ذوي الأصول الإسبانية. ويبدو أن ما يثير القلق أكثر ليس ارتفاع مبيعات الأسلحة فقط، وإنما زيادة أعداد المنازل التي تمتلك أسلحة، أي أن نحو 5 ملايين طفل أصبحوا عرضة للأسلحة النارية في المنزل، وستتم تنشئتهم على نموذج حياة تكون الأسلحة جزءاً اعتيادياً منها، ما سيزج بمعظم عائلات أمريكا مباشرة في آتون أي حرب أهلية مقبلة. العبيد والحرب الأهلية الأولى. تضج وسائل الإعلام الأمريكية اليوم بفظائع الحرب الأهلية الأمريكية السابقة، في محاولة للتذكير بكم الدمار الذي قد ينتظر أمريكا في حال اندلعت حرب أهلية أخرى. إذ إن الحرب الأهلية الأمريكية الأولى، وتسمى أيضاً الحرب بين الولايات، هي حرب استمرت 4 سنوات بين عامي 1861 و 1865 بين الولايات المتحدة، و11 ولاية جنوبية انفصلت عن الاتحاد وشكلت الولايات الكونفدرالية الأمريكية، حيث أدى انفصال ولايات ساوث كارولينا وميسيسيبي وفلوريدا وألاباما وجورجيا، إضافة إلى لويزيانا وتكساس وفيرجينيا وأركنساس وتينيسي ونورث كارولينا، إلى اندلاع نزاعات مسلحة تتويجا لعقود من الاحتكاك المتزايد حول قضية العبودية. فبينما كانت الولايات الشمالية تعتمد باقتصادها على التصنيع والاستثمار في نظام نقل واسع يشمل القنوات والطرق والقوارب البخارية والسكك الحديدية، إضافة للصناعات المالية مثل البنوك والتأمين، وشبكة اتصالات كبيرة تحتوي على صحف ومجلات، كان الاقتصاد الجنوبي يعتمد بشكل أساسي على المزارع الكبيرة التي تنتج المحاصيل التجارية مثل القطن، بالاعتماد على العبيد كقوة عاملة رئيسية. وبحلول عام 1860 كان 84% من رأس المال المستثمر في التصنيع في الولايات الشمالية. وعلى النقيض بقي الاقتصاد الجنوبي قائماً على استغلال العبيد وتشغيلهم بالمزارع، ما جعل الجنوبيين أشد غنى وأكثر ثروة من الشماليين بالاعتماد على تسخير العبيد. وبحلول عام 1860 كان نصيب الفرد من الثروة للبيض الجنوبيين ضعف ثروة الشماليين، مهد بالمزيد من الشماليين المطالبة بالقضاء على العبودية، مدفوعين بحس أخلاقي أو مصلحة في حماية العمل. وعلى الجانب الآخر جن جنون الجنوبيين البيض، لأن القضاء على العبودية سيصيبهم بضرر اقتصادي بالغ. ومع فوز أبراهام لينكولن المناهض للعبودية بالانتخابات الرئاسية عام 1860 بات الوضع على وشك الانفجار مع اعتراض الجنوبيين على انتخابه. وخلال الأشهر الثلاثة بين انتخابه وتنصيبه حدث الكثير، لتبدأ ولايات بالانفصال عن الولايات المتحدة ابتداء من 20 من ديسمبر
عام 1860 حتى بلغ عددها 11 ولاية في الأشهر الأولى من عام 1861. وتم اختيار جيفرسون ديفيز سيناتور من ولاية ميسيسيبي ليكون رئيس الولايات الكونفدرالية الجنوبية. شرارة حصن فورت سامتر. إذا كان لكل حرب شرارة مباشرة تعطي الدفعة لاندلاعها، فإن سيطرة قوات الولايات الاتحادية في 12 من أبريل من عام 1861 على حصن فورت سامتر بساوث كارولينا كان شرارة الحرب الأمريكية، إذ فتحت القوات الكونفدرالية حينها النار على الحصن وقتلت الكثير من الشماليين. وفي اليوم التالي استسلمت قوات فورت سامتر وبدأت الحرب الأهلية. حينها بدا للوهلة الأولى أن الولايات المتحدة وعددها 23 أكثر قوة بمراحل من الولايات الجنوبية 11، بالنظر إلى أن نحو 21 مليون شخص كانوا يعيشون بالشمال الاتحادي مقابل حوالي 9 ملايين في الجنوب، بينهم نحو 4 ملايين من العبيد. كما أن الشمال كان يحوي أكثر من 100,000 مصنع مقابل 18,000 فقط بالجنوب، فيما كان أكثر من 70% من خطوط السكك الحديدية في الشمال، إضافة إلى أن الاتحاد كان يحوي حكومة عاملة وجيشا نظامي، ولكن الوضع على أرض الواقع كان مختلفا، حيث بدأت الأمور بداية تؤول للجنوبيين. ففي 21 من يوليو عام 1861 وقعت معركة بولران الأولى، حين أجبر 35,000 جندي كونفدرالي قوات الاتحاد على التراجع نحو واشنطن لتتحطم أي آمال في تحقيق نصر سريع للاتحاد، ما دفع ذلك لينكولن لاستدعاء 500,000 مجند إضافي. وفي ربيع عام 1862 تقدم الجيش الاتحادي في فيرجينيا واستولى على يورك تاون في 4 من مايو من ذلك العام، إلا أن القوات الكونفدرالية عادت لتنجح في طرد جيش الشمال بحلول 1 من يونيو. ومع حلول 29 من أغسطس من عام 1862 كرت قوات الاتحاد مرة أخرى لتبدأ معركة بولران الثانية، إلا أن الفيدراليين نجحوا أيضا بصد الشماليين الاتحاديين وإجبارهم على التراجع نحو واشنطن. حينها تزايدت طموحات الشماليين ليشنوا أول غزو كونفدرالي للشمال، إلا أن الاتحاديين نجحوا في 14 من سبتمبر في صد هجوم الكونفدرالية في ماريلاند، ما دفع الجنوبيين إلى اتخاذ موقع دفاعي على طول أنتيتام كريك بالقرب من شاربسبورغ. وفي 17 من سبتمبر هاجم الجيش الاتحادي قوات الكونفدراليين، ما أنتج أكثر أيام القتال دموية في الحرب، حيث بلغ إجمالي عدد القتلى في معركة أنتيتام نحو 13,000 جندي من قوات الاتحاد وحوالي 14,000 جندي من جيش الكونفدرالية. وما جعل انتصار الاتحاد في هذه المعركة حاسما تقهقر جيش الكونفدرالية وإجباره على التراجع إلى فيرجينيا. لينكولن يحرر العبيد. يبدو أن انتصار الاتحاديين في معركة أنتيتام قدم إلى لينكولن فرصة ذهبية ليصدر قراراً أولياً بتحرير العبيد في الولايات الكونفدرالية اعتباراً من أول يناير من عام 1863، ما حرم الكونفدراليين من معظم قواهم العاملة، ووجه الرأي العام الدولي بقوة لصالح الاتحاد. لكن الكونفدراليين رفضوا التسليم ببوادر انتصار لينكولن، ليشن جيش الجنوبيين في ربيع عام 1863 هجوما كبيرا على قوات الاتحاد في شانسلوريزفيل، حيث حقق الكونفدراليون نصرا كلفهم نحو 13,000 قتيل، فيما خسرت قوات الاتحاد حوالي 17,000 مقاتل. وفي مطلع يوليو شن الكونفدراليون هجوما آخر قرب جيتسبورغ جنوب بنسلفانيا، وعلى مدار 3 أيام من القتال الدامي والشرس لم يستطع الكونفدراليون اختراق صفوف جيش الاتحاد، وعانوا خسائر بلغت نحو 60% من قواتهم. ومع حلول نهاية يوليو من عام 1863
استولت قوات الاتحاد على فيكسبورغ في الميسيسيبي في معركة مثلت نقطة تحول للحرب في الجبهة الغربية، قبل أن يشن الاتحاديون أواخر نوفمبر هجوما جديدا في تشاتانوغا، ولم يحل مارس من عام 1864 حتى بدأ الجيش الاتحادي في شن حرب استنزاف كبيرة ضد الجنوبيين. وفي سبتمبر من ذلك العام نجح الشماليون في دخول أتلانتا، كما سقطت كولومبيا وتشارلستون في ساوث كارولينا في يد الاتحاديين أواسط فبراير من عام 1865. وفي ليلة 3 أبريل من عام 1865 انسحبت قوات الكونفدراليين من ريتشموند عاصمة الجنوب، بينما واصل الاتحاديون ضغطهم في نورث كارولينا، حيث استولوا على فايتفيل وبينتوفيل وغولدسبورو ورالي. وفي 9 أبريل من عام 1865 استسلم الكونفدراليون في كورت هاوس أبو ماتوكس، ورغم إقدام جون ويليكس بوث الممثل المتعاطف مع الكونفدراليين على اغتيال الرئيس الأمريكي لينكولن في 14 من أبريل من العام نفسه، إلا أن قوات الكونفدرالية اضطرت للاستسلام أمام قوات الاتحاد في 26 من أبريل، لتنتهي بذلك الحرب الأهلية الأمريكية التي ذهب ضحيتها أكثر من 750 ألف مقاتل من الجانبين، إضافة لسقوط نحو 50 ألف مدني في حرب أهلية. يبدو أن عددا ليس بقليل من الأمريكيين، خاصة العنصريين اليمينيين منهم، يدفعون لحرب أهلية أكثر بشاعة وبنتائج كارثية على الولايات المتحدة الأمريكية. وأنت برأيك، هل يمكن أن تندلع حرب أهلية أمريكية ثانية يوما؟ أم أن الأمريكيين لن يسمحوا بتفكك دولتهم العظمى على أيديهم؟